مرحبا يا بنيه. نعم. بس صعدت تجي سيارة تدعمك من الرصيف يعني. انت وين توصلين؟ وانت ايش عليك؟ لا بس على مود اوصلك. عندك دراجة؟ لا. عندك سيارة؟ لا. عندك ستوتة؟ لا بس لا تزحفين ارجعي لي ورا. انا طلعت ساعتين. خابرتني امي. الو. هاي امه هاي امه. وين اني؟ يم القمر. يم القمر اني. اي يمه طالع بالنهر طالع. لا يمه لا. اي اي. يمه فيها شيء مو حلو. يوم مخطوبه. لا يمه ما مخطوبه ما مخطوبه. اي يمه. يلا يلا بعدين نحكي يوم يوم بيها مجال يلا. حارة يا رب حارة. تريد مي؟ لا صايم. ما يخالف غسل. صبي. حياتي صعد على الرصيف انت. حياتي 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 شايف انت؟ حياتي انت تعالي. طيب حياتي. ويلي بك بابا حلو يا معود. كاي ثقيلة يا حلو يا ابو قدلي. يا بي هسه اعطيني الرقم. هو 11 رقم، اعطيني انا وخلنا نروح. اعطيني 12 وعلي اعطيني 12 وانا انقص واحد. يلا عين براحتك. تجيب الرقم وانت ظل هيجي ظل مداك. تظني هسه اجيب لك الرقم. عادي عادي خذ راحتك عندنا احنا. حسون 11 رقم راح تعطيني. حسون شايف هذا يا صاحبتها احلامي تتحقق. احكي سولف شوي. حسون بس دير بالك دير بالك مني تجي سوي نفسك خفيف هيك. تبع اجي. ايش بي هذا؟ هذا ما يريد بنات، ايدي ظل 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 على هاي صاحبتك امي داك. والله بعد ما اسحب هاي التوبة التوبة. حسون حسون شو هذا؟ هذا فحص مؤقت. اليوم موضوعنا مضارع كان بسيط. في حالة النفي قد نضيف not بعد الفعل المساعد has و have. إيه. ماشي؟ وفي حالة الاستفهام قد نقدم الفعل المساعد على ال has وال have في الفعل الصحيح. يعني هنا بالنفي نحط not. اي نعم صحيح. هسه تفتهم في المضارع الثاني من جاي؟ بس ما افتهمت المصارع الجاي منين. لا خليك وياه لا صدق كذب. نقرا. مو عين مو عين باوع. انا راح افوت. ما نفوت الحمام؟ لا افوت بزودي. وين رايح؟ اي هذول يحبون السيارات. تعال علاوي. ممكن نتعرف؟ لا. ليش؟ انت تقول لي تعال خليني اتعرف، بعدين تقول لي انطيني الرقم، بعدين تقول لي خليني اتعرف عليك، بعدين تقول لي حبيبتي ما هسه انت اكلتيني وشربتيني. ايش بيك؟ بس جاي اتعرف. هسه خلينا نقعد اول شيء. اي تفضل يا بابا. مرحبا. شلونك؟ الدنيا حلوة والقلب يهوى، يلا نغني للحب غنوة. الله بالخير. ان شاء الله متفقين على الحاضر والغايب. بس دقيقة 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 دقيقة، انت غير شايف؟ هسه جاي اقرا من الامتحانات، ما غايب والله. انت غير شايفه؟ شايف. حبيبي. The present graphite simple. Yes. تعال علاوي. ابدأ. جم. جم. متابعك على السناب يا حباب يومي. والله حلوة. خليني اساعدها. ماكو واحد زاحف لاحوق يجي يفتح لي اياها. وين راح ال switch؟ يعني انا يوميا مضيعة switch. مرحبا، شو مضيع الحلو؟ switch. مع اليمن. ضيعت switch السيارة. سهلة، خلي علي اعتبريني فارس احلامي، تحبيني من طرف واحد، اعتبريني تعليق بالفيس مالتك. هسه اجيب ال switch. يا switch اجيب السيارة تحت الباب. طبعا تدرين شنو هو؟ احنا الزواحف سووا اي شيء في سبيل نرضي الفريسه. فدوى عينكم والله انتم الزواحف لو ما موجودين كان طاح حظ البنات. الله يسلمك عيوني. بس شو نسوي احنا شريحة مظلومة والله. عاشت ايدك. بس ممكن طلب؟ تفضلي. ممكن تعطيني الشريحة اللي فتحت بها السيارة؟ شريحتي هذا سيم. اي انطيني اياها حتى اسوي عليه نسخه ثانية. ماشي ماشي. سدش الباب. شكرا. عفوا بس هذا خرب حظي، راحت ما طق الرقم. خرب حظ المبنشر بهذا العطل اللي جيت. يا ولد ما شفت سيارة هنا؟ كنت عاد ازوجتك وراحت. يا زوجتك كان ما متزوج. شنو ما متزوج؟ ما متزوج انا. كنت عاد اسال هالمية وراحت. يا ابني اخذتها وراحت. يا switch سيارتي راحت. هذا محمد. هذا محمد جاي المول زين وما قال لنا. تعال تعال خل نطيح حظه. والله هذا عمي خل نضربه. لك ها؟ محمد ابو محمد ليش؟ والله ما ادري. حبيبي بس تو انا افهمك حبيبي. وين ضربنا براسك؟ احنا كاميرا خفيه. وين كاميرا؟ هذه شوف كاميرا شوفها. وين كاميرا؟ مو احنا ضامويها، هي اسمها كاميرا خفيه، يعني كاميرا مضمومة. صدق؟ اي والله. واطلع بالتلفزيون؟ راح اطلع بالتلفزيون. هاي. الله ياك حبيبي. الله ياك حبيبي. راح مع الاسف عليك، مشيت عليه راح. والله عمي فلوسي. لو مبقيت انا كنا اثنيناتنا. اقول لك خرف على البنات. فاتحين مول اسمه زيونه مول جديد، والحاتات مالاته جدد. ها دخلت ادري بك انت ضعيف قدام حاتات الموليات. عادي عادي عادي. اسمها؟ زيونه مول. ها تعبت. يلا يلا باور نمشي عليهم مال كاميرا خفيه وناخذ ارقام من واحدة واحدة. حياتي انت. حياتي. يعني بعد هنا انام. هنا انام انا بعد. ابنيه ابنيه. انا اريد اعطيك الرقم. قبلين؟ انت اذا قبلتي راح انطي، واذا ما قبلتي هم راح انطيك، تختارين. فدوى قلبك. عندنا خوات، انا عندي اثنين انا عندي اثنين، انا بس واحدة العاد. بس واحدة عندك. انا عندي واحدة وهو عنده اثنين. يعني الرقم على مود تخابرينه بالليل، اجيب لك الرقم؟ شلون اجيبه والله يا الشاطر؟ وقعت هنا بالمقلب، وعلاوي كان ممثل وانا ممثل، وهذيك الكاميرا. اي راح اطلعين بالتلفزيون. تاخذيني انا صوره؟ صدق شنو طقني. تمام. اي سجلي يمك 077 3 8 3 8 9 يا حاتم. سحبت الروح بسيارة. بس هو حال حديقة وشايل سنادين، وهاي محاطة حمراء وكانها ايدين. ايدين هذا كنا ناكل. تحبني لو بعدين؟ بعدين. حبيبي اهلا وسهلا. ممنوع نطبخ على السياسة، تدرين عواطف منا. جاوبوا. منو؟ الطابق الرابع مال حبيبي. احنا الطابق الرابع اللي العاب. لا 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 ليش امرون علينا؟ واذا مو امن يعني شنو؟ انت شو كنت؟ شلون؟ لا لا حبيبي احنا جايين كاميرا خفيه. كاميرا خفيه. عفوا قاعد يصورون بهذا الطابق؟ ليش؟ مو كاميرا خفيه، كاميرا خفيه؟ والله مو كاميرا خفيه. تورط. كاميرا خفيه. هسه عقابكم تدري شنو؟ شو تريد؟ تدري شنو عقوبتكم؟ شنو احنا شو تريد؟ من ايدك هاي لايدك. حبيبي اجاني غطاشي بسع الماشي جتني هي متلفة على الحضنة بست الشفة شفت هواي بدنيتي مثلك اني ما شفت القى صوب بدنيتي واحد يحبني. السلام عليكم. اشتركوا في القناة الرسمية لبرنامج ولكوين، تجدون الرابط أسفل الفيديو في الوصف. شكرا للمشاهدة.